المهرة خوافة جدا، ودينكم تشوفونها جدا خوافة. شوف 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 كيف صورتها. بس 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 بدك تعرف المصدر. هي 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 هي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله يا مرحبا. طبعا هذه مهرة عسيفة جت أمس. المهرة خوافة جدا، ودينكم تشوفونها جدا خوافة. قد تكون عند صاحبها هادية لأنها متعودة على الآن في مكان جديد ومتوترة ولا تعرفنا ولا تعرف الأشياء قاعد تصير ولا تسمع الأصوات دخول وخروج الخيل والصيد، فحنا راح نجيها بسم الله بالهداوة. طبعا شوف أول ما جيها تعطيني قطاتها، مستنكر الموضوع. طيب أنا كيف أوصل الراس اللي هي بعدتها عني ما تبغى تعطيني إياه؟ يعني أنا بروح لها من هنا، لاحظ على طول تحاول ايش تعطي سلاح. انا ما ابي اقرب لين يصير الموضوع غلط، فبحاول بالتدريج اني اوصل لها. لاحظ حتى الشامخه ما تبغاها، كل الخيل مستنكرتها. طبعا الحفر هذا لو ترجعون الفيديو من الفيديوهات اللي شرحتها اللي هي الضرب اليدين وش تعني. الان هي متوتره من جهه الشامخه وانا هنا والكايده هنا، كل ما قربت لحد أنا بالنسبة لي ما هي متقبلتني خير شر. بالنسبة للشامخة تطردها عشان بنتها، بالنسبة للكايدة تطردها وطرد شرس جدا، فعشان كذا هي الآن يعني زي ما تقول ما تدري وين تروح. فأنا ما أحاول أجيها فجأة عشان ما تعرضني للخطر أو أعرضها هي بعد الخطر. فأنا بحاول ألمس جسمها بالتدريج، حتى لو ما لمس جسمها أقل شيء أنها تبدأ تواجه، بعدين أجيها لين تتقبل الموضوع. شوف الشامخة كيف مصمع عليها، ما شاء الله الفرس متعافية. طبعا انا راح اوقف من اشوفها مثلا لا سمح الله تحاول تكسر نفسها هرب مني، خلاص اوقف على الموضوع، لان حتى الغرفة بعد ما تساعدنا لانها صغيرة شوي. شوف كيف نزولها، حتى الكايدة مستنكرة وجودها. عطنا الكرباج الطويل. ايوه ممتاز. طبعا هذا ما راح نضرب فيه، ولكن مجرد نوصل جسمها بالشكل هذا بالتدريج. لا ما غلطش، بالتدريج. ها شوف شوف شوف، ممتاز ممتاز. شوف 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 كيف صورتها. ما تبيها الكايدة مرة، وهي مجبورة تجي للزاوية هذه خوف مني، ولكن ها شفتي الموضوع ما في شيء، شفتي؟ ممتازة. اوه بسم الله، ممتازة ممتازة ممتازة. شوف شوف كيف ممتازة. كل هذا خوف، كل هذا خوف ما انت عارف الناس يعني. بس يا حلوة، بس يا حلوة، بس يا حلوة. بسم الله بسم الله. ها خلاص، ها خلاص، ها تأكدتي ان الموضوع غير خطر وبنفس الوقت ما يضرك. بس يا حلوة، بس بس يا حلوة، بس. هاي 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 ممتازة. بس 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 بسم الله. ها ما يحتاج ما يحتاج. بس بس بس. بس. ليه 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 ايش فيك؟ كل هذا خوف. ها شوف يا تأكدتي، ها بيمشي على جسمك. بس يا حلو، بس يا حلو، بس يا حلو، بس يا حلو، بس يا حلو. ادري انك مرة متوترة، شيء طبيعي ردة فعلك، اترك على راحتك لين تتعودين. بس بس ممتازة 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 ممتازة. بس يا حلوة، بس بس يا حلوة. ها ها شفتي الموضوع كيف بسيط؟
كل هذا يعني نفسيتك ماش؟ رحتي عن مكانك؟ ها؟ شفتي؟ مرة موضوع عادي. هوب هوب، عيب عيب يا ابوي، عيب عيب. ممتازة ممتازة. هي هي نفسيتك ماش، نفسيتك ماش. هي هي هي. ها يا حلوة، ها يا حلوة، ها يا حلوة، ها يا حلوة، ها يا حلوة. هي هي. ممتازة ممتازة. هوب. مم. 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 ممتازة ممتازة. بطلع، ابى اطلع. احسنتي احسنتي. ها ها شفتي؟ ها وشو؟ هذه يدي الطويلة. ممتازة ممتازة. بس بس. هي هي هي. ممتازة ممتازة ممتازة. هب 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 هب. هي هي هي. ها ها. ممتازة ممتازة. ممتازة. هي هي هي. ممتازة. بطلة بطلة. ممتازة. هي هي. ممتازة ممتازة. ممتازة ممتازة ممتازة. هاي. بس بس. ها شو مخوفك؟ بس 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 بس. ممتاز. ايه ايه. امم امم امم. بدك تعرف المصدر. هي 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 هي. هوب هوب. على طول من عندك. يلا عاد. توقيف تلقائي هذا من الخيارات. لا خلصنا الفيديو نشيل. يا الله استغفرك واتوب اليك. خل اجري نروح هنا. ايش فيك يا حلوة؟ ما تبغينا؟ بدنا نطلع النفوذ نتمشى؟ ها؟ مرة مستنكرة؟ ممتازة ممتازة ممتازة. ها ممتازة. كل ذا توتر يا حلوة. ها؟ كل هذا توتر؟ بس يا حلو بس. بس يا حلو. ها بس بس بس. ابوي ممتازة. ها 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 ها. ايوه فرغي طاقتك. يلا يلا يلا. ممتاز ممتاز ممتاز. احسنتي. كيف التوتر يسوي؟ ابويا انا ابويا العصبي. هاي
تعازة تعازة تعازة. احسنتي. ما عليك، كمل لين تقف. طب جيب لها شو، وين شاحنها؟ البطارية خارجية. جهز لنا الكاميرا الثانية عبده، ولا جوال ما في مشكلة. تعال يلا. ايوه ممتاز ممتاز. تشوفون كيف؟ خلاص تعال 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 تعال. بس يا ابوي، بس يا خوافة، بس يا خواف، بس يا خواف، بس يا حلوة. ها تظن يدي بعد؟ ها جهز نطلع برا. بسم الله بسم الله. أهم حاجة الهدف أنا مني إني ما تعطيني قطعتها زي الآن. تعالي بعطيك برسيم هنا على كيفك عشان تصير بيني وبينك علاقة حلوة بس. ممتازة ممتازة. اعطيك ذرة نضبطك نضبطك. تعال تعال شوف دش بك. ها صور فما يا مصور، ركز بالتفاصيل. احسنتي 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 احسنتي. ركز باللي يعطيها عشان تبدأ تكنسل الخوف ذا. احسنتي. نروح البدوك ابوي، نروح البدوك. بسم الله. في احد هناك؟ يلا تعال. احسنت. اعطيها الانشات شوي تفرغ طاقتها. تعال عبدو خليك جاهز. ها فك لي الباب عبدو سريع، بس انتبه منها انتبه. بسم الله. يلا تعال. يا خوافة يا خوافة. قفل الباب قفل. يلا روحي يلا روحي استمتع. يلا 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 يا ممتاز. تحرك. طبعا انا ماني بشاد عليها مره، بس لابد اربط لها القياده معي. يلا هنا ركزي ركزي. حاولوا شباب الحركه امنعوها، كل واحد يتمركز منطقه ويكون ثابت فيها عشان تركز هنا ما تركز معكم. تعالي تعالي. ممتاز ممتاز ممتاز. ضبط لك هذا. ها يا سلام. هي نحن ندلعك عشان البداية فقط، والمفروض لازم تحترمين القيادة. صح؟ صح ابوي؟ صح؟ ممتاز. ارجع ارجع. ها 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 ممتازة. يب
يب ممتازة. يب يلا. الفكرة الحين خلاص هي الآن قاعد لابد انها تحس انها في مكان مفتوح وبرضه مربوطة معي. متى ما طلبتها موجودة. الفكرة ما هو بتعب، الفكرة اني انا قاعد اركض في فطرتي، ولكن يب هي مركزة مع الخيل هناك، ولكن ايش؟ برضو انا مربوط بحسان. زوم شوي. ها احسنتي. يب ممتازة. يب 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 ممتازة. تعالي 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 تعالي. ممتازة احسنتي. يلا يب هب. ممتازة. يب لازم تحط لي هيبة، لازم حتى انت عندي قطاع، انا عندي جسم برضه في اسلحة مخفية عنك، لازم تهيبيني، ولكن برضه هذه كبداية عشان ابدا اكسب علاقة معها، وهي تبدا تعرف. هذا بتلاحظ حتى حركة الجسم تهديد بالنسبة لها. يلا عشان بعدين مهما صار تبدا تاخذ ان احنا من غير سبب مستحيل ان نعطيها عقاب او شيء. مع ذلك المهرات والافراس ممكن تاخذها طول السنين ولا عاقبتها انت. ليش؟ تحتاج فقط تفهمها انك ما انت بخطر. هذا وهي بعد تفرق بين صوت التردد العالي ياب التوبيخ ياب بين احسنتي تعالي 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 يلا تعال. لازم تسلمني القيادة، لازم امشي تمشي، هذا هو المطلوب. ممتاز. الان مهمل كل حاجة هنا، ولكن القيادة مع من؟ معي. انا من الان ما سحبت، قد تتأخر هي شوي بسبب انها قاعد تسمع صوت، بعدين تنتبه اوه مركز القيادة تحرك. ممتاز. الان على خوف قبل شيء في الغرفة المفروض انها هاربة. اوه ممتاز احسنتي. يلا يب لازم تتعلم الطاعة كمان. يلا ممتاز. احنا قبل شوي ما جيناها في غرفتها، ولكن فكرنا بعقلانية كيف نوصل لها من غير ما يكون لا علينا خطر ولا عليها خطر. شوف الآن تعالي، شوف على بعد اللنش انا قاعد ما اسحبها، قاعد اخذ الفراغ اللي قاعد يصير، لان هي اللي قاعد تلحقني، قاعد اشيل الفراغ اللي قاعد يصير. اوه اشوفهم قاعد يشتغلون بجوال وناسين تصوير. تعالي تعالي ممتاز. الان اذا اتبعتنا معناتها راح تاخذ ان الموضوع غير خطر علي. شوف جسمه اللي قبل شوي يرجف. ممتاز. برضه انا ما اعطيها جرعه زياده، ما اوصل لمناطق حساسه فجاه لين تبدا تاخذ، لين تتاكد من المقدمه ان الوضعيه تمام. خلاص ما في خوف، ما فيه زي ما تقول، لان الحين ممكن الناس ممكن انها من قبل كويسه، ولكن الوضع الجديد اللي هي فيه يختلف نهائيا. المكان، الدنيا. قف. ممتاز. تعالي بديك تجين شوي. احسنتي. ليش الخوف اللي قبل شوي؟ ما تعرفيني؟ اها طيب ممتاز. ما الومك، كلنا بيكون لنا ردة فعل اذا ما نعرف الشيء. اما هرب، واذا ما قدرنا نهرب لابد ندافع. هذا الخيار الوحيد، وهذا اللي قاعد يصير معه. ما عندي خيار، انا بروح وانت مخوفني، ايش تبيني اسوي؟ خليك تجي تاكلني؟ لا، لابد اني استخدم اسلحتي. بس الان لا، انا اكتشفت الموضوع ما في خطر، فانا خلاص الان في بيئه جديده، ما عندي الا انت اللي تعاملت معي، فلازم انا اتبعك. ليش؟ لان انت الوحيد اللي ما ضريتني للحين. انت اللي ايش؟ للان تعاملت معي بس ما ضريتني، فانت فرد جديد بمجموعتي.
بس برضه انا اجهل المكان انت ما تجهله، فانا خلاص بسلمك القياده. فبنفس الوقت هي تبدا تاخذ معي. هذا الفرد انا بركز هناك، ما فاجأني، ما سوى شيء غلط، برضه للان وضعي تمام، فلازم يقبلني، عفوا لازم اقبله. ممتاز. الحين بنركز عشان نشوف ان القياده تسلمت في دقائق معدوده. ممتاز ممتاز. تعالي هي يلا. ممتازه ممتازه. بس برضه انا ما اقطع الشبكه اللي بيني وبينها، ما اقطع الوصل اللي بيني وبينها، برضه في امكانيات بالنسبه لها محدوده. خلاص انا الى هنا. تعالي. ممتاز. الان نهائيا ما في اتصال بيني وبينها، ما في قوه، ولكن ايش؟ خلاص الان سلمت القياده، مع الان تقدر تشرد، ولكن احنا ناخذ انتباهها لان مركزه. يلا يلا بطل. وانتهى الموضوع بكل بساطه. خلاص هي مساله فكر فقط، ما هي بقوه وجبروت. يلا تعالي هي. تعالي تعالي. ممتاز. احسنت. في اشياء هنا غريبه. بسم الله نرفع عشان ما يضره. طبعا هناك جهه الشباب متجمعين، في تردد. طيب وش ذول اللي هناك؟ ذول ما اعرفهم، وش يبغون؟ وش يبغون؟ صح؟ ما يبغون شيء. لكن الان جهه الخيل هناك ما عندها مشكله في استجابه، برضو احنا نقدر الاشياء هذه، لان للان ما تعرفي وش الوضع، صح؟ في اصوات ورا، في اشياء، في كل الحاجات هذه تشغلها. ممتاز ممتاز. نلاحظ الحين طبعا انقطع التصوير في الكاميرا الاساسيه وجبنا الكاميرا الثانيه. الان انا ابي اكسبها بايش؟ اكسبها بشيء ودي. ثاني خلك من عندك عشان للان ما هي ماخذه. الان عبده ما معك شيء صح؟ انقز عطني تمر. ابغى شيء تجربه بالنسبه لها، شيء ايجابي. تعال يلا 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 هنا يلا. تعال. ممتاز. ابغى شيء بالنسبه لها تاخذ شيء ايجابي. انا بالله من الحماس ما شاء الله. بالنسبه لها شيء ايجابي. وشو؟ انه ايش؟ والله في تجربه، في خوف. تعالي. في تجربه، في خوف، في كل حاجه، ولكن بالاخير حصلت على تمره. طيب انا مقدر خوفك، وهي كذلك راح تقول انا مقدر بعد اللي صار ذا كله، صار ما منه خوف، عفوا صار ما منه خطر او شيء، فعشان كذا صار الوضع من احسن ما يكون. ممتاز. سريع. ممتاز. تعال. ممتاز. خلاص. شوف يوم جاء عبده عطت خطوه لورا. خلاص حبيبي. يعني تقريبا ربع ساعة كسبنا فرس يمكن تكسرك ولا تقرب منها. طيب لو جيناها بقول شو، حتى التمر ما تعرف التمر يا حليلها. ممتازة ممتازة. كيف؟ يلا تعالي. شو مركزة مع عبده، طرف جديد. تعالي. ممتازة ممتازة. الآن جتني لهنا. ممتازة بطلة. نكسب شيء جديد. ممتاز. شفتي؟ ايش رايك؟ تعالي يلا. تعالي. بطلة بطلة. اعطيك الحين ولا لين تكملين اللقمة هذه؟ والله ساكتة معناها تقول عطني. يلا ابشري. ممتاز ممتاز. نوقف. وقفت. خلاص زي فكرها بفطرتها تعطي خلاص قيادة. انا والله الشخص ذا صار علي مدخول حاجة، وشي صار والله يعطيني اكل، صار شيء داخل منه علي شيء ايجابي. كذلك ممكن انا ما كنت افهم انه كان يدافع عني قبل شوي، كان ممكن يسوي حاجات المصالح لي. هي ما تفهم الفكره كذا، لانها تاخذ على الواقع المنظور، ما تاخذ الكلام اللي انت قاعد تقوله، تاخذ الافعال، تاخذ لغه جسمك. انا في البدايه ليش اهوش عليها وكذا؟ عشان تعرف ان عندي سلاح ما تتجرى، ويبدا تركيزها كله وتنشنه معي. بعد كذا لا خلاص
لا والله الرجال كويس، لان احيانا بعض الخيل تتربى عند اصحابها ما تشوف الا اصحابها فقط، فلما تشوف ناس ثانيين تعتبرهم افراد جد وكمخلوق جديد بالنسبه لها، ما تاخذ عليه انه خلاص انا بين الخيل بين غرفتين، صح انهم ما يبوني بس ما اقدر اروح منهم لاني انا من الحيوانات اللي يعيش في قطيع، لازم يكون معي افراد. انت ما انت فرد جديد، كيف تبغاني اروح معك؟ كيف تبغاني اسلم نفسي لك؟ لكن يوم تجيها في المعقول تثبت نفسك عليها من ناحيه القياده، وتثبت نفسك انك غير خطر بالنسبه لها وانك تقدر تكسب ثقتها، راح تعطيك. ممتاز. ها وين تبي تروحين؟ شوف صارت حتى والله تمشي تاخذ على اصوات ولكن تجي مع حمايه هنا. تعالي تعالي هب. الله اكبر. يلا عشان ننهي الفيديو. تعالي يا حلوه. هي شوف صارت لدرجه ان ماخذ الموضوع بسلام، صارت ما تاخذ جدا الاصوات اللي معي بجديه لانها خلاص قد اخذتني كمعلومه. الان لا، في معلومات جديده لازم اسمعها. فهذا النطاق المعرفي او دائره المعرفه عند الخيل، يعني يوم نجي نعسفها لازم نوريها الاشياء هذه ونبدا نعلمها كل حاجه عشان ما تبدا تخاف. ممتازه ممتازه بطله. الله اكبر الله اكبر. صلوا على الرسول. اللهم صل وسلم على نبيك محمد. ممتاز جدا بطله. ممتازه ممتازة. طبعا المهرة بنبدأ معها بالتدريج لأن نبني معها علاقة ممتازة، بعدها نبدأ نعرفها على الأدوات زي ما نسوي مع بقية الخيل اللي قبل. أول شيء نكسبها هي، عشان تاخذ هي الأطراف اللي من جهتنا، تاخذ الأشياء اللي تيجي من طرفنا اللي هي أدوات الركوب وتتقبلنا، وممكن تخاف تعطينا ردة فعل، ولكن بالتدريج راح تقبل الأشياء ذي كلها. خذي خذي. تمرة ما تبين اني انا اللي تدمنين عليها بعدين. ممتاز ممتاز. يعطيك العافية سالم، يعطيك العافية عبده. صور شيخنا ابو جمانة، لابد نتشرف. صور يا مصور. الله يعطيك العافية يا ابو جمانة، يعطيك العافية يا ابو عمر وعبده. وانت يا حلوة لازم نسأل صاحبك وش اسمك، واذا ما كان عندك اسم انا متاكد ان عندك اسم، وان كان ما عندك اسم خلي الشباب اللي متابعين الله يعطيهم العافيه يسمونك، صح ولا لا؟ ممتازه ممتازه. ان شاء الله انكم استفدتوا من الفيديو. الله اكبر. ثانك يو. السلام عليكم.